المرأة من خلال التعامل، على اعتبار الرجال قوامون على النساء، واكو هيمنة من الرجل يعني بالبيت. يمكن اكو بنات يعني اذا تتزوج ما تشوف اهلها 3-4 اشهر، يلا يعني حكم فرعون. فرأيك بهذا الموضوع؟ اقول لك استرجع شركتي امي مديها لاهلها. انت واضح قافل بهذا الموضوع. هذا اذا مديتها يوميا انا راح اصير مشاكل. يعني مو يوميا، ما تقول يوميا يعني، بس هذا حق لا مشروع. حبيبي، كل 5 اشهر 6 اشهر تروح يوم يومين ترجع. اها. اي. زين. عقيل. عقيل. نعم. ان شاء الله انت متزوج وعندك ذرية اعتقد؟ الحمد لله اشكر، 7 جهال عندي، انا وديهم. عندك بنات؟ عندي 4 بنات. باكر عقبه من يجيها ابن الحلال ان شاء الله ويصونها، ارد افرها عليك هسه. ايش قد تقدر تفارق بنتك انت وامها؟ بنتي مال 2003 تعرف كل شيء الحمد لله اشكر، طبخ خبز كل شيء تعرف. عوف الطبخ، عوف الطبخ. انت اب وزوجت بنتك، مو؟ هاي سنة الحياة. طبعا. ايش قد تقدر تفارقها هي بيت زوجها؟ والله هاي سنة الحياة. تقبل 6 اشهر يلا تجي تبات لها ليلة تشوف امها؟ عادي عادي، يوم رجلها بعد من طلعت من بيت ابوها راحت بيت رجلها. والله عم انت قلبك يعني صخر جلمول. شنو هاي؟ قلبك مشيج؟ لا يعني احنا بدنا نحكي ضمن الاطار المعقول، بغض النظر انه اذا تروح هي تجيب لها مشكلة لو هناك راح يلحنوها لو. استاذ يحكي واحد يحكي الصراحة، اذا راحت كل ما هاي وراحت لها كل فترة راحت لها راح تصير مشاكل. جربتها انا عشت، بس مو قاعدة ثابتة حسب مستوى العائلة، مستوى عقلية البنية نفسها. اي عشت ويا، عشت مال اخوها، هي خالتي مو قصة غريبة، هي خالتي لعبت بينا الطوبه. اها. اخر شيء والله مرة مقلبه عقيل. اي والله هاي هذا اهم شيء. حبيب قلبي انا الحكي طردتها من بيتنا، يلا صرنا. يا ساتر يا ساتر. قامت بيتك قلت لها شنو تروح شوفون. ان شاء الله ماكو شيء. انا اشكر اتصالك عقيل حبيبي، نورتني. الف تحية حبيبي. علينا من النسوان، علينا. انت احترق فيلمك هسه من النسوان. تحياتي لك. عيوني كلها. مدان، عجيب مدان. الف تحية المدان بانتظار اتصالك.